جونتي. هاد كلاس بقى مرحبا بكم معنا. شو on va parler. مرحبا بكم معنا في لا روتين دو سوار ديالنا. مالا كتجي من لاكريش دايما بحال هكا مشعونه. Alors maman a changé de couleur et elle a fait son maquillage. Voilà. Kiki. بون البنات تبعونا هاد الليله ديالنا تشوفوا لا روتين ديال ديالنا كيفاش داير. هكا بحال داير ياك. اوغوفوار. يلا مشينا. لافابو المهم ما تخليوش نتصبن لي الدور، ما صبنتش هذه السيمانه وغيمون الحوايج. بون مالك هازه لاباليت. ارا مالك لاباليت حبيبه. ارا كيكي لاباليت. نو بون انا جو في مي ديماكيي رابيدمون وعاد غادي نهبط لكم هنا. نو جو في انلي مون ماكياج. Enlever mon maquillage. T'as pas de maquillage à enlever. Waouh. Donc pour le démaquillage كنخدم يا اما كنجي كنديماكيي بلا بروس نيتويونط نيشان ولا كندير ان كوتون و ان ديماكيون تو سامبلومون. كنخدم هذه ديال لو ميسلير نتاع نيفيا. elle est super bien هذه. ديكو قلت بها غادي نديماكيي حيت تو سامبلومون في الصباح غسلت وجهي بلا بروس ودابا ما فياش. دونك دابا قلت غادي نديماكيي. صراحه ما باغياش نديماكيي شي ديماكياج بزاف باش ما نبقاش في الدار صفرا، ماشي غير ندخل نزول الماكياج فهمتيني. بقيتها في الدار زوينه. الوغ عيني تا هما غير شويه مي غادي نخلي ديك لو بتي كو دو ماسكارا حتى ملي غنجي نعس غادي نزول. حيت ان فيت دابا كندير هادشي دابا غير حيت علاش الفون دو تان باش ما يتقليش على وجهي ملي زين نخليه. المهم انا بناتي لا بغيتهم يبعدوا مني كنحيدهم هذا في الصباغات. من بعد ما غسلت وجهي بديت غير صابونه غير بديت غطيه غادي ندير هذا ان سبراي بور لو فيزاج. هذا il est super bien نتاع ماريو باديسكو. دونك هذه من اسماء اكسسوري شوب اي سي ان تونيفيون اي جادور فريمون جيبس. المهم ça rafraîchit. Oui maman. وصافي دابا ديريكسيون كوزينه غادي نوجد العشاء وانا تمشي دير لي بارتي. حبيبه مشينا لا علاش يلا مشينا. علاش نو علاش فيو كو البرد هذا وتشيت وفات مريقه كنشهى مريقه. انا ملي كيجي البرد اي مون بلا بريفيري سي البصاره. اي فوالا دونك قلت غادي دابا نعجن الخبز دغيا دونك لو طا لما يخمر ديك الساعات غادي ندير المرقه. دونك هاد ناضي مريقه دجاج بالزيتون. اول حاجه غادي نبدا بها هو الخبز. غادي خصنا نديرو الفينو دونك راكم كتعرفوه وسميده رقيقه. بالنسبه انا هادشي فين لقيتو انا لقيتو في سكاربيك. الوغ القياس كيخصنا رابعه اللي هي 250 غرام تاع السميده الرقيقه و 250 غرام ديال الفينو. غادي خصنا معلقه ديال سنيده، معلقه صغيره ديال السنيده، معلقه ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الزيت، زيت البلديه بيان سور ولا زيت العود. بالنسبه للماء انا غادي خصني 350 غرام ديال الماء. وابخي غادي نجيو الخميره معجونه دايرين 30 غرام. مي انا صراحه جو تروك 30 غرام شويه بزاف. انا وسخت الدنيا كامله.
الدجاج بالزيتون. اول حاجه اللي غادي ناخذو ولا اللي غادي تخصنا هي الثومه. دونك 4 دريسات ديال الثومه مع ان بتي بوكي دونك هكا ديال القزبر ومعدنوس. وغادي نجي وغادي نديرهم يطحنوا يلا 3 سكوند فيتيس 5. فوالا من بعد داكشي غناخذ بصله. دونك انا درت قياس نتاع بصله كبيره بالنسبه للدجاج. دونك هذه لا غوسيت نتاع كيلو ديال الدجاج، مي انا درت يلاه اون فيت خديت يلاه الفخيرات. جو سي با شحال القياس اكزاكتومون. نتوما ديجا شوفوا الثومه والقزبر والمعدنوس كي كطحن اون فيت كتبقى كاع باينه. وغندير البصله يلاه كتقسمها على جوج حتى هي كتطحنها aussi. Vous voyez vraiment juste ثواني. Et alors vraiment راكم عارفين كاين راه كنهضر عليه راه سي با اون بوبليسيتي، سي تو سامبلومون ان بارطاج ديالي انا حيت سي جادور تو سامبلومون سا فاسيليت لا في. دابا البصله ما كنتش غادي نطحنها بجوج دقائق، ما كنتش على باز كاع غادي ندير المرقه على باز، ما كنتش غادي نعجن الخبز. دونك سي دي تروك اللي كنديرهم حيت هو يمي فاسيليت لا في. الوغ ابري غادي ناخذ الدجاج ديالي، الطريفه ديال الدجاج. الوغ انا بحال قلت لكم درت الفخيدات، ديك الفخيدات الكبار خديت مصيصات والفخيد قسمتو على جوج. غادي خصنا الملحه. وهنايا بيان سور راكم عارفين انا غادي نقول لكم الكاسات اللي هما دايرين. صافي متبع واحد لا غوسيت نتاع الكسابنيت نتاع تيرموميكس. مي نتوما ديروا ان فيت كلها فين كتبغي شي حاجه تكون حريره بالبزار ولا شي كامل كلها كدير في النظر. الوغ كديري نص معلقه هكا ديال الابزار. المهم العطيه راكم عارفين لي زيبيس راه هما كلشي. انا اللي كندير داكشي اللي قالوا لي وكنبقى نطلع كنشوف واش غادي نزيد ولا لا. غنديروا نص معلقه ديال سكينجبير. فراسكم البنات سكينجبير شريتو يابس، جابتو لي ماما فات يابس من المغرب. طحناه في الترموميكس. فريمون لي بزار هو طحنتو في الترموميكس، لي بزار وسكينجبير شي حاجه والكمون طحنتو في الترموميكس. فوالا بركه سكينجبير. غادي نديرو معلقه ديال الملحه. بيان سور الملحه راكم عارفين سي الاذواق. ومعلقه صغيره هما ديال الخرقوم اللي كندير بهذه النيشان. دونك الخرقوم النيشان. وكدير اون فيت هاد لو غوبلي هذا اللي هي الغطايه اللي وريتكم القبيله ديالو كتعمر واحد النص بزيت البلديه ولا زيت الزيتون. ودايرين نفس القياس هنايا بالغوبلي. غادي نعمرو كامل بالماء. مي انا صراحه جاتني قليله، مي بون غادي نتبع لا غوسيت. الا بانت لي القضيه غادي تلصق ولا غادي تحرق ديك الساعات غادي نزيد الماء. غادي نجيب لكم الكاس تشوفوه. هانتوما القياس نتاع ان غوبلي ها هو. راه ديجا كاين ديك الماء. دونك كاينه ديك المريقه اللي غادي تجي وصافي. دونك هادشي غادي نخليه يطيب بوندون 30 مينوت دونك 30 دقيقه. اسكي جينيال في 30 دقيقه تا با بيزون انك تقولي واش طاب واش تحرق واش هذا، حيت انا انسانه اللي كنحرق بزاف حيت كننسى شي حاجه فوق البوطه. فوالا دابا شوفوا الخبيز ديالنا تاع فيديو. tu nous dis assieds-toi. Bon les filles, un truc vraiment à vous conseiller. Ben Anna, c'est ce que je fais, c'est pour les devoirs. Vraiment quand les devoirs راسها. Et alors moi je viens après et je corrige. ما كنقدرش نخدم معاها وداك الشيء. الا خاص فريمون شي حاجه ناري نطيح. الا خاص فريمون شي حاجه نفسرها. مي زعما en général c'est ça. Le verbe à l'infinitif. Ben il a ER à la fin. Mais celui-là je ne sais pas parce que regarde. S'enferma, un chevreau s'enferma dans le placard. Donc, qu'est-ce qu'ils ont dit? Dans ta tête, tu commences la phrase avec il faut. Il faut s'enfermer. S'enfermer. Et comment on fait parce qu'il a le A? On enlève le A et on met ER. Ok? Mais avant d'écrire ça, on va corriger. On a le loup achète de la craie. Ça c'est juste. Le loup achète de la craie. C'est quoi le verbe à l'infinitif? Acheter. Acheter. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut rajouter le R. Et il faut enlever quoi? Rien. Si. Toi, tu as écrit H. Voilà. Alors, bon, ويناتي شوفوا راسكم تعرفوا واحد الحاجه. مي فريمون انا واخا كنمسح المكياج حتى شي نوبات كنخلي شويه نتاع الماسكارا، كنخلي شويه ديال الكحول تحت عيني باش ما نجيش ديك صفريطه. ابليكي لو سيروم ديالي. دونك لو سيروم سي سيلا. دونك سي المهم قراوه. نتوما راه كتبان لكم تقراوها. فوالا
اي كنجي ناخذ هذه لابروس ديالي ديال فوريو بهاد لابارتي هادي باش جو في بينيتري لو سيروم. بون غادي ندير غير هكا شويه بيدي وغادي نخليه يبينيتري فريمون ب ديك لي بتيت بولساسيون. سي بيان بور لا بو ان توكا. غادي ندير لا كريم كونتور دو لوي ديالي اسافوار كيف بحال اختكم راني مزيانه مخليه الماسكارا مي سي با غراف. ديجا اللي كنخدم انا هي هذه سي ادفانس نايت ريبير نتاع استي لودر اي دونك خرجت الجديده ديالها والجديده ديالها قالك الي ميور. ما كوبين جربتها قالت لك فريمون الي ستامبل لي ريدول كان عندها دي ريدول وداكشي او بو دو 3 سيمين دوتيليزاسيون بانوا لها نقصوا بحال اللي دارت دي زانجيكسيون وداكشي. بون غادي نوري لكم حتى بلاتي ملي غنمشي نحس الحمام انا ما كنساليش منه كنبقى ساعه غادي نمشي نخدم شغال ديال الدار غنجلس مع ملاك. عرفت الشغال ديال الدار حاجه وحده سي كو واخا دابا عندي هاد الجبل ديال التصوين كنقدمو لكم صافي ما بقيتش مخبعاه مي ما كنصدمش في السيمانه سي لو ويكاند فريمون. ديك واخا نشوف فريمون الحوايج طلعوا حتى الفوق ما غاديش نصدم غادي نتسنى الويكاند بور لو فير كوم سا ما كنعياش و بيجامتي ما كنعياش وفي الصباح كنوض اون فورم وصافي هادشي اللي كاين. دونك دابا غادي نابليكي البوم اليفر غادي نخدم غير هذا نتاع والده هذا غتلقاوه في لي بارافارماسي الوغ هذا زوين باسكو سي ان بوم اليفر كي تانتي شفتيو سا شونج. باش مابقاش نقول لكم دائما كلاغانس كاين هذا سي ان ليب بالم تا هو الي سوبر بيان il و فوالا لي ليفر كيجيو هيدراتي ان بلوس بريان و تانتي. المهم في هادشي كامل. المهم خاصني نهبط دابا نشوفوا الماكله ونعاودو نتلاقاو من بعد عاوتاني في الحله. اللي كتقولي ليلى راني طيبت اجي شوفني شنو وجدت اي غادي نحلها بشويه لان كتكون سخونه. جو انلي تو سا دان كو فوالا. الوغ فوالا الدجاج بالزيتون ان فيت دونك درت لها انا طيب 30 مينوت و 5 مينوت افون قبل ما تسالي كتزيد لها الزيتون هكا خضر بالعظم 150 غرام ليكيفالون تاع ديك القريعات هذوك الصغيورين وصافي. دونك الدجاج ديالنا هو هذا بغيمره مريقه. منين صبتو تالو غادي نوريكم. سينون بالنسبه للخبز فوالا حطيتو هنايا فوق اون غري باش الوغ بالنسبه للخبز جيت حطيتو هنايا فوق اون غري باش ما يعرقش. فوالا دونك خبيجي زوين. اول مره كنجرب صراحه هذه نتاع الفينو سميده. نورمالمون كنت كندير بان كومبلي دايوغ بان كومبلي سي لو ميور مي ما لقيتش ديك نتاع ميمونه بحال اللي كانت عندي ما لقيتهاش دوكو هاد النوبه بدلت ودرت خبيز بحال هكا. يلا الله رايبي جميله. ما هذا ماشي جميله هذا جوده. وريهم رايبي كلهم. شوف واو سي بيان. Tu leur montres comment on fait pour boire. كيكي تلقى شعرها. عطيني باش تمشي لك شعرك. Tu peux un petit peu. Donc elle t'avait prêt à mademoiselle. Elle t'avait prêt. Il est fermé. Ta trousse, pourquoi t'as troussé là-bas? Maman. Ça c'est Yalla dans ton lit. Yalla. Coucou les copains et copines. On a que des copines là. Yalla dors. Mais pas de copains. Semblant que je dors. Là tu dors vraiment quand tu vas faire ça. Yalla. Dodo, tiens dodo dial. Je peux me présenter mon doudou. Le voici dodo d'Inès. Tu peux prêter Habiba. Voilà mon doudou. Yalla prête à Malik. Mais je dois prendre un Après quand t'endors c'est trop. Yalla. Je ne sais pas parce que moi je m'endors toujours. Prends un autre dodo Habiba s'il te plaît. Tiens. Voici mon doudou. Tu veux pas la C'est un autre. Yalla les filles. Maman. Oui maman. Yalla bonne nuit maman. Maman. Oui maman. Maman. Oui maman oui. سوري الظلام ديك دوخوني كل وحده وشنو بون البنات
قلت لكم دوخوني. هذه 9 ديال الليل كتشوفوني كنلبس حوايجي حيت تو سامبلومون غادي نمشي ندير سبور. دونك لي ريزوليوشن اللي درتهم مع راسي هو انني نبدا ندير سبور. اي فيو كو ما عنديش وقت اخر من غير هاد الوقيته هادي، دونك جي كو سا. وهذه الوقت اللي غنبقى نمشي ندير فيها سبور، يعني الا ما درتهاش دابا ما عنديش فوقاش نديرها. كوم سا نتشجع انا وتشجعوا نتوما معايا تبقاو ديروا بحالي. سي تو. دونك نمشي نتلاقاو. كلشي طايح عليا كتفي كلشي. ما فيديو روتين غادي يتسالى هنايا ياكل. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. لو سبور كنديرو 2 fois par semaine ولا ميم 3 fois par semaine الا كان عندي الوقت، مي بون كنحاول مينيموم 2 fois par semaine. Et voilà, donc نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Si c'est la première fois اللي غتشوفوا لا chaîne ديالي اللي غطيحوا لا فيديو ديالي، n'hésitez pas à vous abonner. Et si par hasard ما متبعينيش في انستغرام غنخليه هنايا اللي هو تو بور سو فير بيل. تسناو نزو التليفون وهذاك. دونك انستغرام ديالي تو بور سو فير بيل. فوالا دونك سا مو فرا انورميمون بليزير. لا فامي ديالنا تزيد تكبر ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بسلامه. وهذه 10 ديال الليل جوست لو طون باش ناخذ اون دوش اي جو مي مي او لي ونتفرج في مسلسل ولا بد البليه صعيبه.